أنتم تشاهدون تلفزيون اليونيسف. إنه اليوم الأول من بدء العام الدراسي في مدرسة الشروق الابتدائية في جنوب العراق، ونرى كيف أن التلاميذ يستمتعون بالمرافق الجديدة المشرقة والنظيفة والجيدة الصيانة. وهذه هي واحدة من 8 مدارس قامت اليونيسف بإعادة تأهيلها بالكامل بأموال تبرعت بها شركة نوكيا. والتلاميذ والمعلمون سعداء بمبنى مدرستهم الذي تم تجديده والذي أصبحت فيه دورات للمياه ومياه جارية ومكان لغسل الأيدي. والله المدرسة كانت وسخة قبل وهسه نظفوها وصبغوها وعندنا مرافقات زينة، وهاي المكان نشرب بيه ماي ونغسل كله زين. عن المدرسة عدلوها أحسن من قبل، كانت وسخة وجامها مكسر، بس الحمد لله والشكر عدلوا جامها ونظل ندرس. ويقول المعلمون إن البيئة الجديدة ستعزز الأداء الدراسي للأطفال وحالتهم الذهنية. السلام عليكم. بهذه الأجواء الرمضانية المباركة تم افتتاح مدرسة الشروق في منطقة زين القوس، وبهذا نتقدم بالشكر الجزيل لمن ساهم بها، وراح نشوف التأثير الكبير اللي راح يحدث على الطلاب. فراح نشوف نفسياتهم من العام السابق والأعوام السابقة كان الطالب يعني مدرسة مهملة قديمة ماكو أي أبسط وسائل الراحة بها. أما الآن فنلاحظ أن هناك تغيير كبير بالمدرسة راح يؤدي هذا إلى زيادة بأعداد الطلاب اللي توفد للمدرسة، بالإضافة إلى ذلك راح يعني تؤدي إلى رفع العملية التربوية ومساهمة رائعة من قبل المديرية العامة لتربية محافظة واسط. والسلام. التلاميذ والمعلمون في مدرسة البصرة الابتدائية في واسط يتمتعون أيضا بالفصول الدراسية التي أصبحت مختلفة تماما عن المدرسة القديمة. يستفيد هؤلاء الأطفال من مبادرة تبلغ قيمتها $1,000,000 لإعادة بناء المدارس في أشد المناطق فقرا في العراق. وبعد سنوات من الصراع والإهمال أصبح عدد كبير من المدارس في حالة يرثى لها، وتبذل اليونيسف ونوكيا كلا ما بوسعهما لتزويد الأطفال بمكان آمن للحصول على تعليم جيد. تقرير صبح الجوابرة من تلفزيون اليونيسف، معا من أجل الأطفال.